السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في درس اليوم. في هذا الدرس كما هو مبين لكم في العنوان سوف نتعرف على les articles اللي هما un, une, des, la, le, les et l'apostrophe. donc اليوم إن شاء الله غنتعرفوا على نوعين من les articles اللي هما les articles définis et les articles indéfinis. Les articles définis et indéfinis. Donc, tout d'abord نعرفوا شنو هما les articles وإمتى كنستعملوهم. Donc, on utilise les articles pour déterminer un nom. كنستعملوا les articles باش نحددوا واحد الاسم، واش هو مذكر، واش هو مؤنث، واش هو مفرد، واش هو جمع. دونك باش نحددوا هذا الاسم غنستعملوا les articles. يا اما غنديروا article défini اما غنديروا article indéfini على حسب. دونك فقلنا كنستعملوا les articles pour déterminer او باش نحددوا واحد الاسم، ودائما les articles تيكونوا قبل من le nom. Donc les articles sont toujours placés avant le nom. دائما تيكون عندي l'article هو الاولاني عاد تابعو le nom. ما يمكنش ندير l'article مور le nom. non دائما تيكون l'article avant le nom قبل من le nom. donc نعطيو exemple مثلا la maison. donc là هي l'article و maison هي le nom. donc la maison. فدابا ندوزو نتعرفوا على les articles définis. شنو هما les articles définis؟ les articles définis هما la, le, les et l'apostrophe. donc هادو هما les articles définis. donc عقلوا عليهم les articles définis. شنو هما les articles définis؟ يعني اللي غنقولوا بحال العربيه هما ادوات التعريف. دونك ادوات التعريف هما les articles définis. الا شي نوم بغيت نعرفو بالعربي كنديرو ال، تسمى التعريف. بالفرنسي كنديرو اما لا ولا لو ولا لي ولا الابوستروف. ان شاء الله غنشرح لكم دابا كل وحده امتى كنستعملوها ولاش كتستعمل. دونك هادو هما لي زارتيكل ديفيني او ادوات التعريف. دونك نعطيو اكزامبل مثلا لا في. لا في باللغه العربيه هي البنت ماشي غير بنت، نو البنت. دونك هذيك لا، هاد لا هادي هي اللي كتقابل ليا التعريف في العربيه. دونك لا في امتى كنستعملو حنايا لا؟ كنستعملوها pour le féminin singulier. كنستعملو لا الفيمينا اللي هو المؤنث singulier، مؤنث مفرد. دونك مؤنث وغير وحده. دونك لا كتستعمل pour le féminin singulier. نعطيو اكزامبل تاني le livre. دونك امتى كنستعملو le livre هو الكتاب. امتى كنستعملو le pour le masculin singulier. le masculin دابا. دونك لا pour le féminin او المؤنث، le pour le masculin هو المذكر، singulier هو مفرد. دونك مذكر مفرد. داكوغ. دونك كنستعملو le pour le masculin singulier. دابا غنستعملو les. امتى كنستعملو les؟ عندي les cours. امتى كنستعملو les؟ دونك les cours هما الدروس. دونك امتى كنستعملو les pour le masculin et le féminin pluriel. دونك كنستعملو les pour le masculin يعني المذكر والمؤنث اللي كيكونوا في الجمع. pluriel هو الجمع. دونك قلنا singulier هو المفرد والpluriel هو الجمع. دونك لا كنستعملوها الفيمينا singulier، le masculin singulier، les masculin au féminin pluriel يعني الجمع. دابا غتبقى ليا الابوستروف. عندي ليكزامبل هنا نتاع ليليف هو التلميذ، لي زيليف هما التلاميذ، و ليليف يعني غير تلميذ واحد. دونك ليليف امتى كنستعملو هاد الابوستروف؟ امتى كنستعملو الابوستروف pour les noms الاسماء masculin ou féminin qui commence par une voyelle. donc الابوستروف كنستعملوها les noms سواء يكونوا ماسكولين ولا يكونوا فيمينا ماشي مشكل، يعني بحال المذكر بحال المؤنث، ولكن الشرط هو يكونوا كي كومونس باغ اون فويل. الشرط هو يكونوا كيبداو بون فويل. دونك اشنو هما لي فويل؟ هما ا او اي او او.
دونك هادو هما لي فوايي. نتمنى يكون واضح لكم بور لي زارتيكل ديفيني. دونك هاد لي زارتيكل هادو بالعربيه هما ديك كنديرو التعريف بحال هنايا البنت، الكتاب، الدروس، التلميذ. دونك ديك بالفرنسي هي لي زارتيكل ديفيني. دونك امتى كنستعملو هاد لي زارتيكل ديفيني؟ دونك on utilise les articles définis pour préciser quelque chose. دونك فاش كنبريسيزي، فاش كنحدد شي حاجه. دونك التعريف فاش كنعرف بشي حاجه او كنبريسيزي شي حاجه، كنحدد شي حاجه، وكنستعمل لي زارتيكل ديفيني. دابا ندوزو لي زارتيكل انديفيني. عندي لي زارتيكل انديفيني كنستعملهم pour des choses ou bien des personnes non spécifiées, non déterminées, non connues. شي حاجه لي non déterminée et non connue، انا ما كنعرفهاش وما محدداش. دونك الادوات نتاع هاد لي زارتيكل ديفيني هما un, une et des. دونك هادو هما الادوات اللي كنستعمل pour les articles indéfinis. دابا ندوزو نعطيو دي زيكزامبل. un bureau دونك انا قلت مكتب un bureau كنستعملو un pour le masculin singulier، يعني المفرد المذكر مفرد، هي لاش كنستعملو un. une carte هي خريطة. دونك une carte امتى كنستعملو une pour le féminin singulier، une pour le féminin singulier. دونك un راه كيقابلها le، و une كتقابلها la، وعندي دي كتقابلها les. دونك des vêtements هي ملابس. des vêtements امتى كنستعمل دي pour le masculin et le féminin pluriel، كنستعمل المذكر والمؤنث، ولكن الجمع المذكر وجمع المؤنث كنستعملو دي. دونك هادو هما لي زارتيكل انديفيني un, une, des. لاش كنستعملو لي زارتيكل ديفيني؟ كيف قلت كنستعملوهم pour des choses ou des personnes non déterminées non connues، شي حاجه اللي انا ما كنعرفهاش. دونك بالعربي باش نشرح لكم مزيان، دونك لي زارتيكل انديفيني هما اداه التنكير. دونك النكره عندي النكره والمعرفه، فديفيني هما المعرفه ولي زارتيكل انديفيني هما النكره. دونك فاش نقول مثلا الولد او لو غارسون، هذه معرفة، دونك عرفت بالولد قلت الولد بيان لو غارسون. وبالنسبة للنكرة تنقول مثلا مكتب، دونك نكرة ماشي معرفة، نكرة. دونك هذا هو الفرق بين لي زارتيكل ديفيني ولي زارتيكل انديفيني. فدابا غنشوفوا بعض لي زيكزامبل او امثله باش تفهموا مزيان لي زارتيكل وترسخوا لكم في عقلكم. دونك ليكزامبل الاول اللي عندي هو je déteste le mensonge. دونك هي انا je déteste اكره le mensonge اللي هو الكذب. le mensonge هو الكذب، دونك اكره الكذب ou bien je déteste le mensonge. فهنا غنعطيكم واحد بحال قاعده، وقت ما عندي شي فيرب نتاع سونتيمون، مثلا aimer، adorer، préférer، détester. دائما فاش كيكون لو فيرب كنصرفو لارتيكل لو نون اللي كيكون موراه تيكون فيه لارتيكل ديفيني، يعني كيكون يا اما لو يا اما لا يا اما لي يا اما الابوستروف. دائما لي فيرب نتاع سونتيمون كيتبعهم كيتبعهم لارتيكل ديفيني. هنا جو ديتيست ما غاديش نقول انا اكره واحد الكاذب، نو انا اكره الكاذب. دونك ما غاديش نقول انا اكره كاذب، نو غنقول انا اكره الكاذب. انا احب القراءه، او دونك ما غاديش نقول انا جو ديتيست ان مونسونج او انا اكره كذب، نو انا اكره الكذب. دونك كنعرف داك لو نون، داك الاسم كنعرفو. نتمنى يكون واضح لكم. ليكزامبل الثاني جيم لا ليكتور. دونك توجور قلت لكم الا كان لو فيرب نتاع سونتيمون، يعني هذا لو فيرب ايمي، اش تبعنا لارتيكل ديفيني. دونك جيم لا ليكتور، انا احب القراءه، ماشي احب قراءه، نو انا احب القراءه او المطالعه. دونك عرفت
داكشي اللي كنحب انا عرفتو القراءه او المطالعه. دونك ليكزامبل اللي موراه j'ai une amie française. j'ai لدي une amie صديقه فرنسيز فرنسيه. دونك لدي صديقه فرنسيه. هنا دائما حتى هنا دائما فاش كيكون لو فيرب avoir ولا لو فيرب prendre ولا لو فيرب acheter كيكون موراهم ارتيكل انديفيني. مثلا j'ai une amie عندي صديقة ماشي عندي الصديقة نو عندي صديقة فرنسية. مثلا لو فيرب acheter غنقول j'achète une voiture. مثلا غنقول hier j'ai acheté une veste. donc دائما le verbe avoir ou bien le verbe acheter ou le verbe prendre كيكون موراهم article indéfini. Le verbe ou bien l'exemple les moraux, il y a un crayon sur la table. donc il y a un crayon sur la table. un crayon اللي هو donc بحال كنقول يعني قلم موجود فوق الطاولة. donc il y a un crayon sur la table. donc un فهو article indéfini. donc نتمنى الدرس نتاع اليوم يكون واضح لكم وتكونوا فهمتوه. لكم هو انه عندنا دو زارتيكل لي زارتيكل ديفيني و لي زارتيكل انديفيني. لي زارتيكل ديفيني كيقابلهم التعريف او اداه التعريف و لي زارتيكل انديفيني اللي هما ادوات النكره او التنكير. فعندي les articles définis اللي هما la, le, les et l'apostrophe و les articles définis ou bien indéfinis اللي هما un, une, des. نتمنى الدرس نتاع اليوم يكون واضح لكم وتكونوا استفدتوا معنا. فإلا بالكم هذا الدرس مهم واستفدتوا منه فشاركوه مع الأصدقاء نتاعكم عبر مواقع التواصل الاجتماعي لكي تعم الفائدة. وما تنساوش تدعموني بلايك باش نتشجع ونقدم لكم مزيد من الدروس. واشتركوا في القناة اللي ما كنتوش مشتركين من قبل وفعلوا زر الجرس باش توصلوا بجديد الفيديوهات. ونتلاقاو في حصة مقبلة إن شاء الله.